بسم الله الرحمن الرحیم نحمده ونصلی علی رسوله الکریم۔ محترم سامعین، آج کا وظیفہ اور قرآنی آیات کو جمع کیا گیا ہے جن کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کی فتح، مدد و نصرت کا وعدہ فرمایا ہے اور ظالموں کی تباہی اور بربادی کا وعدہ ہے۔ محترم سامعین، ان آیات کو توجہ سے سنیں، انشاءاللہ تعالیٰ ان آیات کا نور اور فائدہ آپ کو پورا انشاءاللہ ملے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم۔ ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب قل جاء الحق وما يبدي الباطل وما يعيد قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب قل جاء الحق وما يبدي الباطل وما يعيد قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب قل جاء الحق وما يبدي الباطل وما يعيد فتوكل على الله إنك على الحق المبين فتوكل على الله إنك على الحق المبين فتوكل على الله إنك على الحق المبين ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وقذف في قلوبهم الرعب وقذف في قلوبهم الرعب وقذف في قلوبهم الرعب فهم لا ينطقون فهم لا ينطقون فهم لا ينطقون سم بكم عمي فهم لا يعقلون سم بكم عمي فهم لا يعقلون سم بكم عمي فهم لا يعقلون وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل
إن الباطل كان زهوقا وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم۔ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو قرآن پاک کی برکات نصیب فرمائے اور قرآن پاک پڑھنے اور عمل کرنے کی ہم سب کو توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کی پریشانیاں اور مشکلوں کو حل فرمائے، آمین ثم آمین۔